السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم هاد الصالون هذا، اللي بغى شي حاجة نصاوبوها ليه فمرحبا، اي عبار في اي لون اي شكل نصاوبو ليه. بالنسبة للخدمة ديال هاد الصالون مخدوم بالعود والبلاستيك. البلاصة فين كاينين مدينة أصيلة، أصيلة طنجة العريش تطوان. ومرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة هاد النمرة يتصل بيا، بغى يجي للمحل يجي مرحبا، بغانا نجيو نشوفو ليه فين غيصاوب داكشي ونعبروه ومرحبا. المهم ها كيفاش تتكون الخدمة بهاد الطريقة، هذا العود البلاستيك كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل ديال هاد الجلسة هادي، كاين هاد الشكل هذا بهاد الطريقة هادي، هاد الشكل هذا، كاين هاد اخر تا هو هكا بهاد الشكل. حنايا خدامين نيت في واحد خدامين فيه. بالنسبة للخدمة هو هذا، هي كاين واحد الكدوه هنايا خدام فيها، ها كيفاش العود راه ديال المدري نقي، هذا مصبوغ بالذهبي، هذا العود راه مصبوغ بالذهبي، انتاج بلاستيك ذهبي، بلاستيك ذهبي مخدوم بالذهبي. ها كيفاش تيكون الكادر ديالو راه صحيح مضوبل يكون مزيان. اللي بغى شي حاجة يتصل بيا فمرحبا. كاين هذا الشكل هذا، هذا الحديد والبلاستيك بحال هكا، وكاين هذا الشكل هذا العود والبلاستيك صعب. المهم اي عبار تنخدموه.